مباشرة. نمر الى لاعب اخر صنع الحدث الاسبوع هذا، لاعب منصوري، صرح وقال علي بن شيخ بانه كل ما قيل عنه مجرد اشاعات. قال لك انا تقست بزاف بالاشاعات، قال لك انا نقعد في الدار يقولوا فنيان، يقولوا يسهر، يقولوا الكثير من الامور عليا. قال لك المدرب ما كانش يلعبني la phase aller كامل، لعبت deux matchs برك. قال لك c'est pour ça وليت ما نروحش l'entraînement motivé. من جهة اخرى حمل المدير العام للفريق السيد كمال قاسي سعيد، حملوا المسؤوليه. قال لك ما يتكلمش معايا، حتى في الموقع في الصفحة الرسمية تاعو قال لك عنده des joueurs chuchotés واحد اخرين يتكلم معاهم، قال لك انا عمره ما تكلم معايا. قال لك كان قادر يجي يتكلم معايا على امور، وتكلم ايضا في امور اخرى في صفحته الرسمية وحتى في التصريحات، انه قال لك حتى العام اللي فات ما كنتش نلعب لانه كانوا المدرب كانوا يديروا له l'équipe، وانا c'est pour ça ما كانش عندي الفرصة. كنت اعتقد بانه لو نحوسوا نبحثوا الظروف المخففه، ربما c'est un jeune، ربما المولوديه ما صبرتش عليه كثير، ولا ما رايك في، خاصة انه c'est un joueur prêté؟ الان كان في حديث، راح نولي سي معز بوعكاز، بانه سيتنقل الى مولوديه وهران بنسبة كبيرة. لا، هو le joueur c'est un très bon joueur، عنده des qualités. وكلش عندي وحده. ثانيا نظن على حسب رايي، ربما راني غلط، كي بدا في المولوديه ما عرفش ي préserver روحو. Pourtant les supporters l'ont adopté. ما عرفش ي préserver روحو vis-à-vis des joueurs. كل واحد لازم يعرف مع من يدور. نلعبوا في 11 في الملعب، ولكن كي يخلص الماتش انا ندور مع رضوان وما ندورش مع بوعكاز، فهمني؟ وما عرفش، نظن او ربما اني غلط. اللاعب عنده قلت لك des qualités. يقول لك كي ولا ما يلعبونيش وليت ما ندربش à fond كيما ما نجيش motivé. لا لا، نقول لك غلط يا وليدي. Au contraire، plus ما تلعبش plus تدرب plus، تدرب plus باش كي تجي l'occasion تقول له راني هنا واجد. الملعب هو اللي انت خاطرش عندك des qualités، ما لازمش. Tu n'étais pas déçu علي بن شيخ par le joueur اللي دافعت عليه كثير، والبعض حتى انتقدك في الدفاع عليه الى درجه انه قال لك بن شيخ هذا حب يرجع لنا منصوري هذا ميسي ولا مارادونا؟ كي تشوف اليوم الخروج تاعو من المولوديه، ما تعتبرش باللي t'as déçu انت sur le plan personnel؟ انا هو نجم نقول لك m'a déçu لان انا نعرف les qualités تاعو، les qualités تاعو نعرفهم. كي نقول لك يعرف يلعب، يعرف يلعب football، ولكن quelque part il m'a déçu parce que المعلومات اللي عندي ما كانش يخدم كيما يلزم الحال، وخلي امور اخرى ما نتكلموش عليها. هو يقول لك ما كاش منها، واحد اخرين يقولوا كاين منها، ما ندخل.